بالك، احنا طلعنا لازم انت الحلال. إيه. بسم الله الرحمن الرحيم. انت عارفه ان انا يبغى لي شيء اسند الجوال عليه؟ جيبي لي هذيك الشمعة يا حبي. هلا الشمعة، الشمعة، الشمعة العريضة. بس هيدي ما بتسند، هيدي اللي بتسند. جيبيها. اي هي اللي بتسند؟ هيدي. جرب اسندوا عليها. ايه برافو. انا عشان ما شفتك فعم بزحط هول. هي شمعة، هي شمعة. تمام. ليك بطريقك يا تقب. هلا هلا بجيب لك ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعطاكم الله من خير فضائله الواسعة. معكم عبد الله عقيل شخصيا يحدثكم من العاصمة الكوتيفوارية أبيجان. سبحان الله، بس لاجي على أبيجان ترى أقسم بالله من أي أبيجان ترى يصير مشكلة. امداني جورجة مطر. السلام عليكم. أقول لك شيء، أبا water. يلا يلا. جيبي لي water. كيفكم؟ شو اخباركم؟ طمنوني عنكم. لو سمحتوا الكل يعمل منشنات، الكل يعمل منشنات. يمكن يكون اخر live حقتي من بعد المحاكم اللي راح تصير من بعد ال live هذا. ترى المحاكم راح تلعب. ادعو جميع القضاة في لبنان الى رفع دعوة شخصية بحقي انا عبد الله عقيل دير الزهراني مواليد 1991. لو سمحتوا ارفعوا دعاوي ضدي، ترى احب السجون، احب التوقيف على المطارات واحب الدعاوي. لو سمحتوا اي حدا بيحب يرفع علي دعوة لطيزي والربيبة. اهلا وسهلا بكم، حياكم الله. مثل ما صودف يا جماعة الخير انه من كم يوم صدر على تلفزيون العهر، تلفزيون الجديد بمواضيعه التافهة، مواضيع الدعارة ومواضيع أكلين الخرا داخلهم، لأنه كلياتهم على شكله شك شكله. صعدت الإعلامية الجلب، وتدعى الإعلامية الجلب داليا أحمد، عم بسمي بالأسماء، رح تتوقف على المطار، ياخذوني يوقفوني على المطار، خرا عليهم. طيب اقول لك stand تحط تليفون الله يحشك. شو عبد الله؟ اضرب واطرح واقسم ما عندك stand. لا لا، ما stand نسيتها في لبنان. طلعت الإعلامية داليا أحمد، سجلوا عندكم داليا أحمد الجلب من جميع دول العالم، اللي هي مش معروفة الست داليا أحمد، مش معروفة شو جنسيتها، جلب ومسكوها تليفون، حمارة وبدها تدق بيانو. طلعت حضرة جنابة على برنامجها الدعارة والبرنامج الوسخ اللي مثل كبرتها اما مناخير مفطرشين الفطرش هالكبر. طلعت العرقاني المسايبنة، طلعت حضرة جنابة على التلفزيون عم تعمل جو، بدها تتمسخر وبدها تضحك وبدها تضحك العالم على أهل الجنوب في لبنان. وإذ بمشاركة أم قميص أزرق منتن التاني جوانا لابسة قميص أزرق ونافخة صدرها وعم تتهضمن بالإشهار وبالدبوس وبهالحركات اللوقة اللي مثل وجهها. فأنا من هذا يعني بتعرف شفت كتير من ال social media وعملوها ما شاء الله، صارت قضية رأي عام، ومش بس أنا اللي كتبت ونزلت وحكيت، إلا ما شاء الله بتعرفوا انتو صار في كتير عالم لتت وعجنت وحكت ونزلت بنداء. فبالمناسبة حبيت أني أطلع أعطي رأيي، بما أنه نحن في لبنان جمهورية ديمقراطية، حبيت أطلع أعطي رأيي، بس كل واحد بيعطي رأيه بطريقته الخاصة. أول شغلة بدنا نقلها للست داليا أحمد بهيمة البهايم، بدنا نقلك يا مكدمة على فكرة، ومن قلب تلفزيون الجديد بعتولي لما يكون في عندك الحلقة، لأنك أرعى شعرتين ما عندك، بتضلك ساعة ونص. بقلك أسماء الموظفين اللي حكوني يا دادو دادو يا أرعى. أصلا أنت إذا واحد شافك ما بيعرفكش رايحة ولا جاية، بهيمة وحاطة حمرة ما شاء الله عليك. لا أنت تيجي تتطاولي يا جلب. يلي فايتة بالإقامة على لبنان، يلي بتجددي إقاماتك بتوقفين بالصف مع الشغالات حقتنا. okay، بتجددي إقامتك يا حلوة يا طعمة لحتى تطلعي حضرة جنابك على التلفزيون وتتطاولي على أهل الجنوب. صرامي أهل الجنوب وصرامي نسوان الجنوب بيشرفوك وبيشرفوا راسك وبيشرفوا إذاعتك يا وسخة. صرامي أهل الجنوب يا حبيبتي، انت واللي بيشد عم شدك وعم شد صاحب الإذاعة تعولتك وموظفينه، الصرامي وغبرات صرامي أهل الجنوب بيشرفوكن كلكن. مثل ما عم قلك حبيبتي، عجبك كلامي، عجبك ما عجبك لحفظ السرماية، ومش عاجبك فيها المحاكم فيك ترفعي الدعوة يا كلبة الكليب. خرا عليك وعلى اللي بيشد عم شدك. أدعو الله سبحانه وتعالى سرطان يفتك لك عظمك، إليه بالعلاج الكيميائي، سل اللي يسلك، يطول عمرك ويزلك، سم اللي يسمك، يهر اسنانك بتمك، يبعتلك من يعرف دواك يا كلبة، يا حقيرة يا وقحة، يا بيخة يا جادومي يا شرنة. بعد ناقصنا وحدة جاي جلب مش معروفة عبر علاقة جنسية من مين مضاجع مين لجيبك يا كلبة الكليب لتطلعي تتطاولي على أهل الجنوب. صرامينا بنيعك وبيشرفوك وبيشرفوا الكبير بعائلتك. وحدة وسخة، وحدة جلقة، وحدة عطوها المنبر لأنه عم يتحشولك الخلجين وعم يتحشولك الأمريكين وعم يتحشوا مما دحشلك بتطلعي، لأنك وحدة بلا شرف. ويا ريت تعملوا لها follow، تعملوا لها mention للكلبة، للإعلامية الصرامة، للجلب اللي فايتي بالإقامة، داليا أحمد المعفنة. ناقصنا بعد زبالة الزبايل يا عرسة يا وسخة. بعد في انت بدك تطلع اكيد هلا هذا الفيديو رح تحطوه على ال TV الجديد. الخرا عليكي وعلى تلفزيونك وعلى موظفينك وعلى اللي بيشدوا عم شدك، واللي بيطلع بيقول داليا خرية، داليا احمد حبيبتي. صرامي اهل الجنوب وارمس كمين، نحن بنلبس ماركت حبيبتي. صرامي اهل الجنوب بتحطيهم على راسك تاج ووسام، بتلبسيهم على صدرك المنفوخ. عجبك كلامنا، عجبك ما عجبك، بتسكري بوزنك وبتاكلي خرا بالرافش، وكليها بالملعقة الصغيرة لأنه بالكبيرة بتدنقي. نتفة كلبة ومصدقة حالك وعاملة حالك قصة. لما كل ما أهل الجنوب كل ما حدا عمل له عملة بيطلعوا بده يهاجموا بأهل الجنوب. حبيباتي، النوابغ من عني، الدكاترة من عني، بكفي انه اهل الجنوب في عندهم ابطال، اهل الجنوب في عندهم مقاومين يا حبيبتي. دافعوا عنك يا كلبة، دافعوا عنك يا سدال يا احمد، كرمال ما ياخدوكيش داعش لا يمتعوك بجهاد النكاح. لما تيجي وحدة مثل حضرة جنابك كلبة زقاقية بدها تتطاول على نسوان الجنوب، انت وهيدي اللي معاكي جوانا قاعدة عم تتمسخر. وهذا أول شيء عم تحكي هالحكي اللي انت عم تحكيه ست جوانا. فشرتي يا حبيبتي بعينيك الجوز وبرموشك المركبين. أهل الجنوب مش جلاجئ، وتمثيلك اللي عم بتمثليه تمثيلك ما بيمثلهم. الماركات خلقت من اجرنا، واللي بيشتري ماركات اهل الجنوب. الغربة كلها اهل الجنوب، والمصاري كلها اهل الجنوب. عجبك الكلام عجبك، ما عجبك لحفظ السرماية انت وداليا الخرية التانية. لما بدك تيجي تتطاولي على اهل الجنوب اعرفي مين واللي اخرى من هيك، واللي مش حقولها للكلمة الكبيرة انه حضرتها من قلب الجنوب، قال بيطلعوا بيقولوا مجتزأ، مجتزأ والله مش مجتزأ والله. قاعدين عم تعمل قال انت قال هذا الفيديو مجتزأ. لما طلع هذا المقدم مش عارف شو اسمه القاضي عم بيقول لها بتعتذري، قال لانه فهموا غلط. لا لا، ليش بدك تعتذري يا حبيبتي؟ لا بدك تعتذري، خير خير بدك تعتذري؟ ليش شو قاهرك الزمين غصب عن دعسة راسك وراس هيدي الشرني اللي معاكي داليا احمد بتني ابره وبتعتذروا. ايه بتعتذروا لانه انت مش عم تحكي والله عم تحكي عن شخصين ثلاثه، انت عم تحكي عن جنوب لبنان كاملا. ماشي؟ نسوان الجنوب اشرف من كباريكم اثنيناتكم، ونسوان الجنوب اطهر منكم اثنيناتكم. لما بدك تيجي تحكي، لما واحد عم، لما دقيتوا بعيالكم ما حداش قال شيء، كل وحده كله اناء بما خراه ينضح. بس تطلع لتقولي فاتوا فينا، فات فيكي تراكتار اللي يقشك عن بكرة بيك وبيا لهادي شو اسمي هادي، شو اسمي لحظة، اسمها داليا احمد. سرطان يقشك ويقشها بطريقهم، وخلي اهل الجنوب يدفعوا لك حق العلاج الكيميائي. تلفزيون الجديد كل 10 دقايق بيطلع لنا بده يعمل ترند. لو سمحت ابو حواجب تحسين، لو سمحت اذا بتشيلنا نتفي من شعرات حواجبك لتقشع البهايم عندك على ال TV، شو عم تعمل؟ بتكون كتير، بنكون كتير ممنونينك. مش كل ما حدا عطلكن ببزازكن نتفة مصاري تطلعوا تبهدلوا اهل الجنوب. مش مضرب عصا لحدا، اهل الجنوب هم اللي صنعوا الشرف حبيبي، واهل الجنوب وانت اخبر العالم بهذا الموضوع. مريم البسام بتقول مسحة تقيلة. انت يا مريم البسام يا مسحة تقيلة، مش هي مسحة تقيلة ونحن حبينا نرد بنتفة جواب تقيل. انت بتمزحي مسحة تقيلة ونحن بنمزح مسحات تقيلة. شي بيخري من حضرتك وحضرة داليا احمد وحضرة جوانا كركي. هيدا هالقميص الازرق المعفن اللي مثل كبرتك انت، وهالاشار الاسود اللي عم تطلعي تتمسخري عننا بالجنوب. حبيبتي بدك 100 سنة، بدك 100 سنة لتوصلي للصرامة. صرمية، صرمية وحدة، صرمية وحدة من اي مرة بجنوب بتشرفك وبتشرف سليلتك كلها، لانكن عالم بلا اخلاق، عالم بلا تربة، عالم معفني بدها ترند مش عارفة كيف. اذا بدك تجيبي ترند عشان عرضنا وشرفنا بدك تطلع تجيبي ترند، خي خرا عليكي وعلى داليا احمد وعلى اللي بيسمع بهالاذاعة المنتنة المعفنة. وطالب الضاحي يرجعوا شيلوا لي هال New TV وبلا اشكالهم ومواضيعهم اللي بتطلع بثقة. داليا احمد بتعمل لي هيك نبرة، روحي على جنوب السودان، شو ناقصك يا حبيبتي؟ منن وفيهن. منشوفك على التلفزيون بفكرك فاتلي وجهك لورا، مش عارفة، مش عارفة صراحة. روحي على التلفزيون جنوب السودان يا حري، روحي على مصر، جاي تكبي خراكي عنا وتعملي فتن عنا. خي نتفة بدوقة بطروني جاي تعمل علينا نحن. كل ما بده حدا يجيب له نتفة comment، نتفة reel، بتطلعوا لي اهل الجنوب. العامة هالقط حيصير اذا راحوا اهل الجنوب على مطرح ما هودي الشيعة عملوا هيك، اذا عملوا ها الشيعة عملوا هالقد، ان شاء الله منضلنا شوكي بعيونكم كلكم وبعصينكم كلكم. انت وقميصك، نحن بندفع لك حق قميص جديد، بتحبي تشتري قميص جديد نحن بندفع لك حق قميص جديد، ما تلبسي هالقميص اللي كل الحلقات. قد ايه عم قد ايه عم بيعطوكي على الاذاعه؟ مليون ليره، ولو حق كبابت ما بيجي بالمليون ليره يا بدوة البددة انت وهالدب اللي حدك. لا لا لا، الهضامي وين؟ سعودي وبتقعد لي هيك لابسه فوشيا، ولي ليش عاملة بحالك هيك؟ سعودي البسي اسود هيك بتبينيش بلا كبرتك وبلا زبالتك كلياتها. خرا عليكم وعلى اذاعتكم هالمعفنه المنتنه، قرطة بددة فلتوهن على هالاذاعه، مش عارفين الله وين حاططهم. حطوا هالمجريفون، معودين يحطوا المجريفونيت، معودين حطوا المجريفونيت، حطوا هالمجريفونيت وطلعوا يلتوا ويعجنوا. خلصنا حبيبتي، ما علي يا جوانا كركي. هلا اللي بيطلع من بيت ولو هيك منك شيوعية ومن عني يا تقبريني، ولا ورزق الله ايام زمين يا عمري ما كنتوا تعصروا القلب الترا تحطيها بالكبايه وتفكروها عصير فريز. هلا طلعنا على الجديد، ولا واستاذ جديد يعني اسم الله عليهم هن صفحتهم مش نظيفه معي من لما وقت حلقتي انا مع تمام، تتذكروا صار يبغون فلوس عشان يعرضوا الحلقه. انا تبغوا فلوس عشان تعرضوا الحلقه؟ تراني عبد الله يا جوعانين يا نور يا شراشي. وايه يا جوانا، والله مش يا جوانا يا دالك، بدي اقول لك شيء حبيبتي، اقعد بامان الله. تعالوا موظفين ال New TV عندي على الماسنجر، ما وصلوش لرقمي، بعتوا لي ايه عبد الله. ضحكوا. ترى انت حاطينك يضحكون عليك، حاطينك مهزأة في ال TV يا اختي. اقول لك احملي نفسك، احملي نفسك واتصلين على المحاكم، قولون وينكم يا محاكم، عبد الله هانني وانا جاهز للقضاء، وانا جاهز بعد اروح واقف بوجهك وما تساطيش الدعوة، خرا عليكي وعلى الدعوة. ويا حبيبتي وادعي من الله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم سلط على داليا احمد داعش والنصرة نكاحا صباحا مساء، اللهم سرطان وسل وسيدة، اللهم سرطان العظم اللي يحرق عظمك عظم، إليه انتجيه سيدي ومولاي بالعلاج الكيميائي، اللهم صل على محمد وآل محمد. إليه إن كان رزقك بالسما تغرقي وراه وما تطاليه، وإن كان رزقك بالسما يقبروكي وتطلعي ليه. إلهي وإنت جاهي سيدي ومولاي، سل اللي يسلك يطول عمرك ويزلك، سم اللي ريته يسمك، يهر سنينك بتمك، يا كلبة يا جاضومة يا وسخة يا شو بدي أو ايه أكتر. عيون خضر وعيون زرق. حطي عدسيت يا جوانا، إذا أنت عمية وبتقشعيش حطي عدسيت حبيبتي. عرفتي؟ بتحطي عدسيت. وحدة قليلة أخلاق وقليلة تربة، يا عيبي الشوم عليك. وحدة من دائر من عقر الجنوب لتطلعي تحكي عن أهل الجنوب، اليونيفيل والمليونيفيل. حبيبتي بلا اليونيفيل، عنا شباب المقاومة نحنا. جنوب اللي انت اكتر وحدة يا كلبة الكليب بتعرفي شباب المقاومة، لما كنتي هربانة وحاطة كلسون بيك على الرنج لتطلعي على سوريا بحرب تموز، كانوا واقفين عم يحاموا حوالين بيتك يا كلبة، يعني اكرا للجمال. وداليا احمد خالصة بنبي، يعني ما بنعتبش عليه، هربت يا حرام من جنوب السودين يا اختي. فيش سداري بجنوب السودين، بدهم يشقلوا بزازن عنا بلبنان، كله مدندل بالسودين. هربت من جنوب السودين، اجت على القاهرة على مصر، من حنا لحنان. قالت بمصر فيش اعلانات، بمصر فيش حارب حدي، لانزل على البلد المدمر لبنان. نزلت وسلمت حسين الخياط بحواجب، سلمها نتفة مجريفان، طلعت الكلبة الكباير، طلعت وقعدت لك على التلفزيون بتحكي بثقة، الجعضومة الشرنة بتحكي ريتو السرطان يطلع بصدرك اليمين، تمشي لوقة إليه السرطان يا رب العالمين. بحق فاطمة أم البنين. كلياتنا اليوم بنعمل حملة تسبيحات لإصابتهم بالسرطان ولقحتهم وحدة ورا الثانية. عمى بعيونكم عمي، وحدة تقول للثانية خلوا عينكم على الجديد. أنا بهالمناسبة بطلق هاشتاج صرامينا على الجديد، وصرامينا بنحطهم على رؤوس المذيعات اللي عم يتطاولوا على أهل الجنوب. أهل الجنوب بيشرفوك وبيشرفوا اللي بزرك يا جاضومي، منك إلى. انت مش طالعة على الجنوب يا حبيبتي يا داليا، لو طالعة على الجنوب يا دادو يا أمورة ساعتها كنت بتغيري زاوية الذوق وللأناقة. اطلعي شوفي الفلل بجنوب، اطلعي شوفي الفلل والقصورة، اطلعي شوفي الميل الدولار 47,000، جنوب كله معمر. شوفي وللتراسيت، شوفي المسابح اللي ريتك بتغرق بأقرب مسبح وروحة الخرا بالنهر. اطلعي شوفي الماركت جوشي، بتعرفيها لجوتشي؟ اكيد بتعرفيها. وشانيل اللي عم يعطوك يوم من تحت الطاولة يا بطروني كرمال تطلع تهاجمينا. سامعة ولا مش سامعة؟ نحن بنشتريهم بسهولة. عرفتي يا بهيمة البهايم؟ خلص كعفة، خلصونا. كل واحد عنده كلمة على الشيعة وعلى أهل الجنوب بده يطلع مضرب عصا. فشرتوا بعيونكم كلكم، بعيونكم كلكم فشرتوا. لأنك حبيبتي داليا توفت، لا القرد توفى. طول عمرك بتزرقي على الواقف، بتعرفي شو يعني بيديه ولا؟ فكرتيها بتغسلي شعرك فيها، حطيتي شعرك بقلب ايديه، فكرتيها بالقلب، قالوا لك هم بيزرقوا مدام داليا. طول عمرك بتزرقي على الواقف، بترفعي اجرك وبتزرقي، ولا زرقك راح من الجديد على نيو TV. هلا جاي انت يا داليا يا شريني تعملي علينا وتتطاولي وبتضحكي لها لهي التانية جوانا، قال بتضحكي لها. حرام النكشة، تتحممش كل 7 ايام مرة يا اختي، القملة براسها هالكبر. قاعدة، اكيد راح يحطوني على الجديد هاليومين، ما زال راح يحطوني على الجديد لنقي لكم هيك post مرتب، خرا على الجديد وعلى يشد عم شد الجديد وعلى يتشكوا علي الجديد، وخرا على داليا احمد وخرا على جوان وخرا عليكم وحده تقول للثاني، وخرا على موزعينكم وخرا عليكم كلكم وخرا على بوستاتكم، وارفعوا دعاوي دعاويكم وصرمايتي سوا. اقسم لكم بالله بالقليل بعرف حالي اذا توقفت توقفت انا وعم دافع عن اهلنا بالجنوب، وتوقفت انا وعم دافع على كل مرة كريمة وعزيزة وشريفة وبتشرف راسك يا بدوقة البددة. اذا انت طول عمرك دايرة بعقودة المتعة، نحن حبيباتي لا، نحن اشرف منكم ب 200 300 400 الف مرة. فهمتي ولا ما فهمتي؟ اكيد بتكونوا حبلتوا انتوا على كثرة المسبت. بعرف اللي حابب يرفع علي دعوة نحن لها، اهلا وسهلا بكم، ومش حامضي لك تعهد داليا، شي بخري عليك وعلى تعهدك. وانت لو سمحتي بتو شو اسمها بتال المهضومة بتال كمخة زنخة ثقيل الدم بلطة جفصة كل شيء، يعني مش مهضومة. شو ما عملتي كمخة، شو ما عملتي بيخة، ما عادش تطلع على التلفزيون. بس كلبة المال، عبدة المال، كلبة. وقفتي لبستي الاشارة وعم ترقصي رقصه الفيفا، هل انت عم تهزي بطيزك لمين؟ انه انت عم تمثلي اهل يا اختي ما خصك، انت متبري رحتي روحي عديلك بالكسلك وحلي عن طيزني. قال طلعتي عم ترقصي راسه وتهزي احتراما للحجاب ما فيش عندي، بقول لك احتراما لله فيش عندي. منيح اللي حملوكي كنتي مجوزي، خطبتي وتجوزتي وعملتي منيح اللي زتوكي زتت لك لب. وطالب من عم منبري هذا رجال الدين في لبنان كذلك الامر، محاكمنا الجعفرية معلة معلة محاكم الجعفري طلعوا قرارات وبيانات كذلك الامر بحقها. هول لازم يتربوا، هول لازم يتوقفوا عند حدهم. فيش حدا بطل في كبير بلبنان. لما وحدة بقى تتلق بتحرق دينا مولاني، بتحرق دينا متشمشطي، مثل ما عم تشمشطوا هالمتلقات من بيروت للجنوب ومن الجنوب على بعلبك ومن بعلبك على الهر، مثل ما عم بت هالمتلقات خلص طلعوا وحكموا واحد اثنين ثلاثة، طاولت على طائفة كاملة وطاولت على أمي كاملة، بيرجعوا بيطلعوا لنا هن اجتزأوا الفيديو، ما اجتزأوا الفيديو، ما قلت اليوني فلفت فيني، ظاهرة مع الإيطالية ليش؟ ظاهرة مع السنغالية ليش؟ ظاهرة مع الكرواتية ليش؟ ظاهرة مع الطليين لحتى عيونهم خضر وعيونهم زرق. ولي لا لا، نحن حلوين من زمان، حلوين من زمان يا حبيبتي. إذا انتو بدادين بداديق بداديق ما عارفين منينكم. ليش؟ عسى ما شر، عسى الأمر طيب. روحي حبيبتي انضبي داليا أحمد، ضبي وكلي خرا. تلفزيون الجديد حابين تواصلوا معي، أهلا وسهلا فيكم. مع بهدلتين ثلاثة، مع صرميتين بنيع كل واحد منكم، أكيد جلاجيق نور الشريشيح اتفه أو مية اتفه على حضرة كباريكم المقطنة أبواق الفتن. عما بعيونكم شو بتحبوا تكبوا سام، عما بعيونكم شو في تنجية، عما بعيونكم MTV طلعيني عندك على التلفزيون لحتى احكي نتفي على الجديد. بعرفكم بتحبوا الترنديت، طلعوني ما شافش غليلة. تحية مني عبد الله عقيل إلى أهالي الجنوب الكرام وإلى كل إنسان شريف إن كان بالجنوب والله غير الجنوب. تحية مني أنا عبد الله، وأقول لكم كرامة نسوان الجنوب هي كرامتنا، واللي بده يدق فيهم واللي بده يحكي عنهم بكلمة هالقد وبده يحط فيهم ما عاش. صرماية كل مرة بجنوب بتشرف أكبر رس من العملاء الزبالة اللي قاعدين مع بعض بالجديد، البهايم الجواضيم. okay، نأمل منك داليا شيرين الجادومة انك تضبي كراكيبك وبتبرع لك انا عبد الله بشنطة سفر ماركة، تضبي كلاسينك وسديريكي وتضبي اصلا ثيابك كلهم على بعض ما بشتريهنش ب 3000 ليرة لبنانية، تراكي جلجوقة مرة وجوعانة جربانة بتلبسي من الصفحات لتعملي لهم عرض. انت وام منديل ازرق هديكات تاني اللي عم تلبس وتحط. حبيبتي إشار بالحرارة عم تشتري بنت الجنوب ب 150 دولار، عرفتي؟ حبيبة قلبي، يوم اللي كنت حضرة جنابك لما تجيك الدورة جوانا وداليا كنتوا تحطوا اكياس يا حبيبتي، كنتوا تحطوا اكياس خبز. okay، يوم السحر والكتيبة كل وحدة تكتب لتحصيل الخياط ليوظفي بزكن هنا. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ جدري مالطية، تطلع فيكم وحدة تقول للتانية وخرا عليكم وعلى اللي يشد عمشتكم، واللي بده يرفع دعوة علي عبد الله عقيل. راح افرجيكم، راح احط صورة جواز سفري وراح احط صورة هويتي. okay، فيكم ترفعوا دعوة علي، بنبسط كثير يا حبيباتي. وترى يعني انا ما اقول لكم عندي واسطة فوق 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 ونحن فوق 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 نكوي نار الشوق، عادي يحبسوني بقعد. وحتى بس روح على الحبس راح اقول لهم انا انحبست لاني تكلمت على الجاضومة اللي بيقولوا لها داليا احمد الشرن السودي، واحكي عن هديك البهيم التاني جواني، واحكي عن تحسين الخياط الاهطر حامل حواجبه وداير فيهم من مطرح لمطرح، حواجبه اتقل من راسه. ايكي تيك لك رح تحمم لك نفه، شعراتك منفوشين، مرته روحي ضبي نتفه، ايكي تيك لكم منا هطر، مسلمين تلفزيون قاعدين. طيور الجنة عندها محتوى اكثر ما عندكم محتوى انتو. شو عندكم؟ رابعة الزيت بتطلع بتجمع لي كل شيء ما الله خلقه وبتحكيهم. هلا انت مع عقد المتعة ام ضد عقد المتعة؟ بدي اترك كل شيء وانا اعرف. بحب يضاجعها ببليش والله يضاجعها على لوح شوكولا. عليكم حركة نتفة هبل، نتفة بهايم. اتمنى من تلفزيون الخرا الجديد، بس يقول تلفزيون الجديد لازم نعطيكم تمثال. اتمنى من تلفزيون الجديد، ولا اتقل من كبرتكم يعني. لا، أتمنى من تلفزيون الجديد يعمل عريضة، وهذه العريضة طويلة تمضي عليها الكلب الكبيرة داليا أحمد، تمضي وراها الجروة جوانا، تمضي وراها، يمضي وراها هذا شو يسمونه هذا الكلب العيون أزرق، شو يسمونه؟ هاسكي تحسين. بيرجع يمضي تحت منه مريم البسام، انت baby صغيرة هيك هون بدك تعمل ارمي لك. المهم بس تمضوا على العريضة انه بدك ترفعوا دعوة بحق عبد الله، بتلفوا هذه العريضة وبتدحشوها بطيسكم عامص وطياسكم تساع ما شاء الله. هلا والله، الف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. بنهاية المطاف طولت عليكم فانزيتي اللي احبكم واموت عليكم. بالنهاية ان ينصركم الله فلا غالب لكم. ماشي يا جوانا، لما كان يا حبيبي المقاومة يبعثوا للي خلفك إعاشيت تفتح علب القشطة وتلحوسيها تلحوس، وتفتح الاندوميت وتقول اجوا الاكل يا ماما، اجوا الاكل يا ماما. ولما كانت هديكي غرقانة بالرزيت بالسودين لما صارت طوافين ما امناكي من تحت شتلة الرز يا بهيمة البهايم. هلا جاي تعملي علينا قصة. يلا داليا احمد خي نامي طب على وجهك، سرطان يمحيكن عن بكرة ابيكن. وحدة تقول للتاني بالعظم يجي تقب تفتفت العظم تفتفت. اللي مش عاجبه حديثي ياكل خرا ويلحقهم كذلك الامر، واللي عاجبه حديثي اهلا وسهلا. طولت عليكم، عبد الله عقيل كان معكم من العاصمة الأبيجان. فيك تلحقي تلفزيون الجديد انكم ترفعوا دعوة علي قبل ما اوصل على لبنان عشان توقف على المطار، عشان سمع اللي ما يشتري خليه يتفرج على البهيم الجاضومي داليا احمد. وحتى لو بس فوت على الحبس واطلع من الحبس ترى رح اطلع اشلف بكتير، لخلي كلاسيككم من مفرق لمفرق، لخلي ولادكم عرضة لمن اللي يشوف واللي ما يشوف، لخلي حياتكم على ال social media تنشر لانه بتحبوا الترندات. فهمتها والله ما فهمته. اللهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في نهاية هذا المطاف اتمنى من الله عز وجل انه في ايش والله انت شايف تقدر تقشها لداليا، ما بتاخذ معك غلوه، طعجها هيك كلها تركب، طعجها شعر ما فيش، طلعت قرعه يا جماعة، فوق جمالها الا وقرعه، فوق قرقه تقاله، فوق قرقه تقالي، قسما بالله فوق قرقه تقالي، قرعه البنت قرعه، ما بيطلع لها الشعر، بيعرف من تاجست عندي مركبة تركاب. والقرآن مثل ما عم قلكم، هديكي لا بتروح عند كوافير، لانه هديكي في شو اسمه، هديك التاني لا هديك شعرها عبي، لانه بتعرفوا الجينات الايطالية لعباني لعبتي، العيون الخضر والزرق اللي باعصينا لجوانا لعباني لعبتي. شي بلقطين، شيء بخري من حضرة جنابكم. وحدة تقول للتاني نسوين الجنوب واهل الجنوب على راسنا من فوق، واي حدا بده يجيب طاري كلامكم بكلمة، لو بدي اتوقف ولو بدي انحبس ولو بدي شو ما صار، اقسم بذات الله انا لها وانا ادق على عراس السطح بعد. شو بيخري هيدا الفيديو برعاية العناية الفائقة 100% علي زين الدين. خلص تطاول علينا، خلص كافي، مضرب عصلة اللي رايح واللي جاي. تفضل علماء الدين، محاكم الجعفرية، تفضل اكتبوا. خليك تخلص الارجيله. شو عمالك حسن قاعد عم تشرب ارجيلي انت؟ طولت عليكم، احبكم جميعا. اتمنى من الكل عم يحضر يسوي share لل live، سووا share، خلي ال share يفوت بي اطيازهم حق التلفزيون العهر. وعلى راس السنة بس قالوا جديد، بس تردوا له خرا على الجديد راح ينصدموا. تردوش يربحوكم زميلي بنفة شو بعرفني شو هيك تاكلكم نفة هطر. يلا قالوا الجديد، خلي التليفونات والارقام تفض بطيزك داليا حبيبتي، وخليكوا اقعدوا انت وجوانا قد ما فيكم، اقعدوا ومقلوا وطلعوا واحكوا علينا، ورح نضلنا فوق بعمر الصقر ما يعذبها عصفور. okay قولوا عننا ما تقولوا، صابنا كم صعبة وصوله، واللي ما يطول العنب حاف بظن عنه يقول. بتعرفيها لأحلام اللي حلقات أحلام بتشتريك وبتشتري عائلتك كلياتي، هيك أحلام قالت الشي كذب. قال ما بعتذر لأنه فهموني غلط. فهمك عما يعميك، جيبك سطيح وطلبوا لك إبرة فيش منها إلا بهونولولو، وأول طيارة ألغيت والثانية ألغيت والثالثة غلوا التيكت ورحتي لهونيك وسكر المطار، سكرت الصيدلية، ما لقوا لك الدواء. إلهي بأرضك بنعبيكي تعباية ببرق هالجافة وبتشربي، وصحتين على قلبك. وهيدا الكفن مع دعاء الجوشن الصغير والكبير بتحطيه عليه تقدمة عبد الله، وكفنكم ان شاء الله بيكون مكتوب عليه دعاء الجوشن، وبيكون ممسوح علي بن موسى الرضا من طهران، من طهران يكون ممسوح اكفانكم تموتوا يعني بالدنيا مقهورين من هلا طهران، وتكونون بالاخرة مدفونين مع طهران، موتوا بقلبكم. والحين السلام عليكم ورحمة الله، طولت عليكم انا اسف جدا والله. داليا احمد تحسين الخراط، وهديك الثاني مسحه، كانت مسحه من عندك مدام بسام، ونحن مزحنا كمان، بس نحن مسحتنا كانت اكبر شوي. كلكم بهديكم هيدي story لازم تحطوها كلياتكم، تلفزيون الجديد باذاعاتها ومذيعينها، وخرا عليكم خرا، بتسووا صرمية مع بعصا بتحطوها بطياسكم. عامص في امان الله وحفظ رعايته. وعم كسروا أحبابي وتدقدق بوابي، تركني يا موت اصرخ أنا مش. تصبحون على الف خير في امان الله وحفظ رعايته. نسوان الجناب تخافش وراكم عبد الله ولو. اهلا وسهلا بام احمد نعمه، اهلا وسهلا بام احمد نعمه ومشوقه، اهلا وسهلا فيكم يا حجيش، بركة الجناب انتو يا حبيبات قلبي، ما عاش اللي بده يحكي عليكم. صار عالم، صار عالم. كل بكره او طالب كل وحده من الزومي منزله على بيروت تاخذ معاها نفة صرمية وتشلاسها بالجديد هيك، خليهم يتعطروا ويمسحوا صرامي اهل الجنوب، يمسحوها على كباريهم وعلى وجوههم، بركي بياخذوا لهم نتفة كرامة وعزة وشرف وعنفوان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي.